بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير البنات. اليوم رايحة نعت لكم بعض المشتريات اللي شريتها. انا ما عندي لا مشتريات شهرية ولا مشتريات اسبوعية ولا والو. انا كما نقول الحاجة اللي نشوفها تساعدني نشريها. اليوم كما رحت، كما عم بالكم اني نخيط، رحت باه نسلع كما نقولها حوايج تاع الخياطة. كنت مدايره حسابي بلي نشري الفارينه. كي رحت لاغروديب لقيت الفارينه هذه 13500، شريت زوج وشريت الكسكس هذا. انا الكسكس هذا مجربته، بصح انا هذا مش حنستهلكو، حنحطو في الاحتياط تاعي. دوك تقولي لي شي الاحتياط هذا وشي يا بيت الخزين، رايحين تهبلونا رايحين. شوفوا انا كيما قلت لكم الزوج تاعي ساعة خدام ساعة مش خدام، وقاعدة نطل كيما نقولها نبني في بيت الخزين تاعي. انا بيت الخزين تاعي دائما كي نجي نديرو واش نحكم كيما نقولها ريا هاني خدمت وما سلكتش الراجل تاعي، كيما نقولها ما كاع هكا نروح نستهلك من بيت الخزين كيما نقولها يفرغ لي. وانا دوك حابة نملاه على الصح وما نقيسوش كي تملا، وكيما نقولها نشوف راجلي باش خدام نتما نبدا نستهلكو. هذا بيت الاحتياط كيما نقولوها. انا الاحتياط تاع الماكلة مدايرتو دركا الزوج تاعي راهو خدام لاباس علينا الحمد لله. واش قاعدة ندير؟ قاعدة نقول له جيب لي اي حاجة بالزايد. هذيك الزايد واش نحكم نديرو؟ نحكم نحطو à côté باه نهار يكون مش قاعد ناكل من الشيء هذاك اللي خبيته. بيت الخزين انا ماشي محوسه نستهلكو دركا اصلا. انا بيت الخزين محوسه نديرو للشتا. كون نبدا انايا قاعدة كيما نقولوها نشري حوايج لبيت الخزين نزيد ندور عليهم ناكلو، تسمى ما عندها حتى معنى هذا بيت الخزين. انا قلت لكم بيت الخزين تاعي انا مدايرتو لزوج راحت لي الهضرة استغفر الله. الزوج حالات، كيما نكون عندي كيما نقولوها خدمة كبيرة ومش حابة نقيس الصبارد هذوك، حابة نديرهم للتوفير، ولا كي يكون الزوج تاعي مش خدام كيما نقولها نجبد منهم. ومن هاكا عم بالكم انا كي نخدم الخياطة والزوج تاعي يكون قاعد وشي نحكم نجبد هذيك 200 300 راحت، 200 300 راحت. ديما نقول صوارد الخياطة وين قاعدين يروحوا لي النساء، ديما يقولوا لي صحاباتك اللي معاكم داروا طوموبيلات وانتي نهار كامل انتي ما بان عليك والو. انا يا صح ما بان عليا والو، بصح الحمد لله قاعدة نقري في ولادي، نوكل فيهم، نحوس بيهم، حاجة ما يخصتهم. mais الانسان ما يبقاش غير ياكل ويشرب وخلاص، لازم يدير مستقبله. راكم فاهميني؟ انا طلعت هبط طلعت هبط، انا ما لقيتش هذا كيفاه الاحتياط هذا. انا الفكرة هذه تاعي وعجبتني، وهكا اي حاجة نلقاها نخطفها. وبيت الخزين انا مش قاعدة نشري بالحاجة، بيت الخزين قاعدة قلت لكم نشري من كل حاجة 6 7. هذه المهم هذا واش شريت اليوم في المشتريات تاعي. والتوفير يكون بالشيء هذا، من كي تروحي ديري ساندويتش لولادك ولا الخبز ولا ما تحكميش تشري لي الفرينة بكيلو ب 8000 وتقولي درت التوفير. وين هو التوفير؟ هكاك شريت من خبزات خير يكفيك يومين ولا 3. انا je préfère تشري 5 كيلو فرينه ب 13500 وديري بها كلش، خير ملي تشري كيلو فرينه وتحكمي تقولي انا ندير حاجة في داري ما عندها حتى معنى. يا مرضي تشريها واجدة وتربحي صحتك. هذه هي. انا دركا شاركت معاكم، نروح نفرز دنيتي، ندير الغدا لوليداتي ونجبد نخيطها. ها القماش تاع المراة. وسلام.